اخوان، كنت دابا كنستف واحد الثلاجه وانا نكتشف واحد الاكتشاف باللي انا الحياة ديالي كاملة دايرة على حل المحل سد المحل. كنفيق مع 8، كنسد مع 12، فيق مع 8، كنسد مع 12. كل وشرب في المحل. وفين جمال؟ خدم في المحل، تنعس في المحل. ايه هو هادشي اخوان، كنت دابا كنس شحال من واحد كيتمنى الحياة ديالك، قول الحمد لله. الحمد لله. والله الا الحبس مزوق هذاك، اش من والله الا الحبس مزوق، انا دوزتو. ولكن اصاحبي كاين اللي غاداك الخير وما لقاش. الرب المعبود الا الحبس مزوق في راسك، اقسم بالله الا تمر اللي في هادشي ما كاينش في شي حاجة اخرى. اكبر واصعب مغامرة عقلتوا على هاد البنت اخوتي؟ كنا درنا عليها فيديو في العروبية وطلع داك الفيديو هربان وطلع viral. نشوفوا دابا اخوتي الجديد ديالها. درنا في حياتنا هي بدينا الفلاح. كاع داكشي اللي كيعجبنا كاملين في العروبيه، من كسيبه، من ماكله، من اجواء، من غله، الله الله. من خضوره، يعني واقف على حاجة اللي هي شي حاجة اللي ولات صعيبة تلقاها مع الجاف. من مورا عام وحنا كنتسناو تخرج لنا رخصه البير، اليوم enfin غادي نحصل. الصراحة كنا مخلوعين بزاف حيت البير investissement كبير والنتيجة ديالو كتبقى بيد الله 100%. d'ailleurs قبل ما تحفروا البير كاينين جوج طرق باش تعرفوا واش عندكم الماء ولا لا: اما الطريقة العلمية اللي كتجيب ingénieur وكتخلصوا très cher، اما الطريقة التقليدية اللي كتجيب واحد السيد كيتسمى بمول التفركه اللي كيكون عنده un don من بركه. مول التفركه هو اللي كيدير لك لا لا. كيدير واحد العود كيبقى يدير لي ديك الرك الرك الرك، شتي لي ديك الرك الرك الرك، كيقول لك هنا كاين الماء، السلام عليكم. الله، وهو اللي كيقول لك ها فين خاصك تحفر. من مورا 6 سوايع ديال الحفير بداو كيبانوا les premiers signes ديال الماء، الحمد لله، واللي هو الحجر الابيض. طلع علينا الصباح ومن مورا 70 متر تحت الارض، الحمد لله. الحمد لله. enfin لقينا. واحد الفرحة اللي صعيب انك توصف، بحال لقيتي شي كنز. كلشي كيجي يبارك ليك، كلشي كيجي يسول فيك، on est enfin rassurés. ولكن c'est pas la fin، باقا واحد l'étape مهمة بزاف اللي هي نزيدو نغرقوا البير حتى نلقاو الماء الكافي للارض كاملة ونركبوا القادوس باش يكون البير opérationnel. حنا اختارينا نديرو ال PVC حيت الثمن ديالو مناسب وكيبقى مزيان مع الوقت. مورا ما كتسالي الحفير ديال البير ضروري تجيب واحد البومبا باش tester الماء، تعرف le débit ديال البير وتعرف شحال من طن يقدر يعطيك في الساعه. هكا كتعرف la capacité ديال السقي ديالك باش ك décider اش من فلاحة غادي دير، واش شي حاجة اللي كتحتاج الماء بزاف بحال الخضرة ولا شي حاجة اللي كتحتاج الماء قل بحال شجرة الزيتون. شفتي الماء على كنز شحال كبير، خاصنا نقتصدوا عليه كل نهار وفين ما كنا. يلا bisous. تحياتي لك. تحياتي لك اختي مونيا ومبروك عليكم البير وان شاء الله عليكم بالصحة والسلامه. وبطولة العمر ان شاء الله وبالخير والتيسير. من الكرموس والعنب. راه شهيتينا في ذاك العنب والكرموس، تبارك الله عليك، بسلامه. والله حتى راسك يشوك عليك اليوم. علاش؟ علاش زعما تيشوك؟ قول لي. علاش يشوك علينا؟ انا بني ملال. ديكورا ديكورا. هادي؟ ديكورا. طريق، شوف شحال طالع، شوف تبع، هات هادي هابطه، هادي طلعه. هنا. كباره. الروضه، ها الطوموبيل ساكته. تبعوا معايا الدراري، غتبان لكم الطوموبيل غادا طالعه في الطلعة غادا وساكته. تبعوا معايا، تبعوا معايا. دابا الطوموبيل هاي ساكته الدراري، ياك؟ هاي انا غنديرها في ال N، الناس اللي كيفهموا هاي في ال N. غنحيد frein à main. ها انتم الدراري، ها الطوموبيل غادا محركه. ها الدراري، شكون اللي الناس اللي كيفهموا؟ ها انتم الدراري. مغناطيس. ها انتم، ها. شنو سايقينها؟ ها انتم الدراري، الطوموبيل غادا، ها. والله الا طلع. هاي غادا طالعه بوحدها، ها. طلع الى تبعوا الجواد. معايا. طلع الى الجواد ديال تما. دراري، شي واحد يشرح لي هادشي اللي واقع. لا بالنار هذه ما قالت لي ما قالتوك. الطوموبيل غادا بوحدها. ها انتم الدراري، باش ما تقولوش شي واحد معايا. ها انتم، تا واحد ما معايا، بوحدي، تا واحد ما كاين. والله حتى راسك يشوك عليك اليوم. اش من والله ما عرفتش ما نقول بالله، واش سايقينها الجنون ولا شكون سايقها اصاحبي؟ مالي الوقت. هادي الدراري طريق عين الغازي، اللي عرف هاد الطريق هذا اللي طرا ليه نفس ال plan يكتبها لنا في commentaire باش نتاكدوا واش بصح ولا لا. يديرها حتى هو، نشوف واش هادشي بصح ولا تلقى علينا. لا، déjà شي واحد دار نفس القضية في راسك، طلع لي شي فيديو ديال شي واحد داير نفس القضية وطلعت به الطوموبيل تا هو. يا ربي السلامه، تسليم اخوتي، طلبوا التسليم. سليمه. تسليم رجال البلاد.